ما نروح نبقى مكاننا الا نحقق مطالبنا. يقتلون 100 واحد، احنا مستمرين بالاعتصام. ثقوا بالله العلي العظيم ابقى لاخر يوم وياكم ونقضي على الفساد اللي هم سرطان العراق. برا بالدم نزيد يا عزيز. احنا روحنا ودمنا وانتمائنا.